الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات ذلك هو الفوز العظيم ولا يحزنك إن العزة لله جميعا إن العزة لله جميعا هو السميع العليم.
لا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا ذلك هو الفوز العظيم.
الذين آمنوا وكانوا لا تبديل لكلمات الله لا ذلك هو الفوز العظيم ولا يحزنك قولهم إن العزة إن العزة لله جميعا هو السميع العليم هو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة المصباح في زجاجة
الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نور على نور على نور نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم والله بكل شيء عليم في بيوت أذن الله أن
يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم رجال لا تلهيهم ولا بيع عن والله يرزق من يشاء بغير الله أكبر. بسم الله الرحمن الشمس والقمر بحسبان